ماك. عسلامتكم. اليوم في الميكرو نتاعنا باش نحكيو على علاقة التونسي بعرفه، التونسي علاقته بعرفه في الخدمة متشنجه والا ça va. هيا معنا يا جماعة ويا سفرود يا باهي تحفون، نسمعوا راي الشارع التونسي في الحكاية هذه. يلا. قول له حرمت احبك، حرمت احبك، ما تحبنيش، ما تحبنيش برحمة بوك. اعطينا نفسك الضحكة، لا عاود هنا ضحكة متعارف. وكيما كنتوا تسمعوا يا توانسة يا مزيانين يا دحفرين اللي انا نموت عليكم، فما توانسة قالوا على مشاكل معروفاتنا وما نحبهمش، فما توانسة قالوا عادوتنا طيبين جميلين محلاهم. كانت معكم من هنا من الشارع التونسي البشعة الجميلة دائما وابدا ومعظمة.